بالنسبة لليوم معناتها باش نتكلموا على القائمة الجديدة اللي عملناها. تقريبا كنا في نفس المبدا اللي عملناه المرة اللي فاتت. المرة اللي فاتت معناتها حبيت معناتها exceptionnellement على la dernière fois حطينا علاش اخترنا هذا وعلاش اخترنا هذه بالمعطيات معناتها الموجودة على كل لاعب من جميع النواحي، النواحي النفسانيه، النواحي التكتيكيه، النواحي الفنيه، فهمتني. وحاولنا معناتها بكل معناتها تجرد، بكل معناتها disons être très correct، très honnête envers tout le monde، من غير مجاملات ومن غير معناتها واسطات ومن غير حتى شيء، فهمت. كلنا نخدموا en toute âme et conscience، on essaie d'être juste avec tout le monde pour le bien de l'équipe nationale. نتعداو كان تحبوا على الليستا، فهمتني. بالنسبة لل gardiens، بكير بن سعيد، مميش وصبري حسن. بالنسبة لل défenseurs، وجدي كشريدة، براون، معناتها c'est un joueur sûr، معناتها ديلان براون قاعد يلعب موجود، وهذا في القائمة القديمة كان موجود. مرياح بطبيعة الحال، منتصر طالبي، الغندري معناتها c'est un joueur ينجم يعاوننا معناتها في أي مكان، علي العابدي، حسام بن علي معناتها اللي كان موجود في القائمة اللي فاتت، ومعناتها puisque على غرام ما خممش فيه، راهو نخممو في ولادنا الكل، حتى المرة اللي فاتت خممنا فيه وقلنا مشكل نجيبوه ما نجيبوش يلعب، mais c'est tellement الا نجمو معناتها نخممو على بلادنا ونخممو على مستقبل الفريق وخاصة مستقبل المنتخب. le terrain تقريبا معناتها نفس القائمة نتاع الطريقة الأخرى، العيدوني، فرجاني ساسي، حمزة رفيعة، حسام بقى، حمد علي بن رمضان، الياس خيري اللي ما جاش مع الطريقة الأخرى معناتها qui accident معناتها lors d'un match، حنبعل المجبري اللي qui a commencé à jouer ولا plus ou moins performant نتبعو فيه معناتها الجديد، حنبعل والياس الصغيري، هذا من des joueurs معناتها plus ou moins معناتها confirmés في l'équipe nationale. بالنسبة لل attaquants، اللي صعب، حاج محمد c'est un élément معناتها 19 ans ولا même pas 18 ans، 18 ans actuellement. Bien sûr, Youssef Chemsakni, c'est un joueur معناتها doué معناتها qu'on peut pas s'en passer de lui. Bilal Aït Malek، Bilal Majri، bon. سيف الجزيري وشهاب جبالي. La rigueur وال discipline والواحد انا ما نتخلاش عليه. فهمتي، faut معناتها que chacun essaie، فهمتي. وهذه معناتها انا بالنسبة لي نشكر جميع اللاعبين، فهمتي، لان في ظرف قصير فهموني شو يحبوا، فهمتوا ماني شو يحبوا، فهمتوا الاجتماعات اللي عملناها سواء معناتها فردية ولا معناتها مع مجموعة صغيرة كلها ادت اقلاع، فهمتي. لان معناتها بالنسبة لي اهم حاجة، وضيع قلتها la dernière fois، il faut savoir aimer، l'amour. انا انسان نحب برشا، نحب معناتها لاعبيتي اكثر من ما يتصور انا، فهمتني، ونوصل لك الحب هذاك ينبعث فيهم حتى بالاداء نتاعهم يولي معناتها double، triple الاكثر.